Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, nous allons voir la phrase simple et la phrase complexe. Vous allez distinguer la différence entre une phrase simple et une phrase complexe et vous allez identifier les différents types de phrases complexes. Commençons d'abord par la phrase simple. La phrase simple est caractérisée par la présence d'un seul verbe conjugué, donc c'est une seule proposition. هي واحد الجملة بسيطة يعني كتميز بوجود فعل وحيد كيكون مصرف. مثلا فاش كنقولوا علي مونج بوكو كنلاحظوا باللي في هذه الجملة هذه فيها فعل واحد مصرف اللي هو لو فيرب مونجي في لو بريزون دو لانديكاتيف. لو دوزيام اكزامبل شوفوا مثلا فاش كنقولوا ادم مونج بوكو دو فروماج سو ماتان. حتى هاد لا فراز واخا كتبان طويله ولكن فيها غير فعل واحد هو لو فيرب مونجي كتسمى ايضا حتى هي فراز سامبل. اذا لا فراز سامبل هي الجمله اللي كتحتوي على فعل وحيد مصرف يعني ما كيهمناش طويله او لا قصيره ولكن كنشوفوا على حسب شحال من فيرب فيها يكون مصرف. Passons à la phrase complexe. Cette phrase est formée avec au moins deux verbes conjugués, donc au moins deux propositions. يعني هاد الجملة هذه هي الجملة المركبة أو لا المعقدة يعني إلا كانت لافخاز سامبل كتكون وكتميز بوجود فعل واحد مصرف فإن هاد لافخاز كومبلكس كتميز بوجود أكثر من جوج ديال لي فيرب كيكونوا كونجيغي دونك أكثر من جوج ديال لي بروبوزيسيون أو لا جوج ديال الاقتراحات. فاش كنشوفوا هاد ليكزامبل هذا آدم سو لوفا اي مونج بوكو دو فروماج كنلاحظوا بان عندنا جوج ديال لي فيرب داك لو فيرب se lever ou le verbe manger. Donc cette phrase comporte deux verbes conjugués, donc on a deux propositions. Ici on a deux verbes conjugués se lever et manger. الا بغينا نقسموا هاد لا فراز غنقولوا ادم se leva ادم mange beaucoup de fromage يعني هادو هما دوك جوج ديال لي بروبوزيسيون اللي عندنا. لا فراز كومبلكس كتجمع لنا هاد لي دو فراز هادو والطريقه باش كتجمعهم هي اللي تخلينا نعرفوا الانواع ديال لا فراز كومبلكس دونك لي تيب دو فراز كومبلكس. يعني الطريقه باش كنجمعوا هاد لي دو فراز هي اللي كتحدد. مثلا في ليكزامبل الاول ادم سو لوفا اي مونج دو فروماج كنلاحظوا اننا جمعنا هاد لي دو بروبوزيسيون بداك لا بروبوزيسيون اي كتحط لينا واحد لا فراز كومبلكس وكيكون مطلوب منا نحددوا لو تيب ديالها واش جوكستابوزيسيون ولا كورديناسيون ولا سوبورديناسيون. كيفاش غنديروا نعرفوا يعني خصنا نعرفوا الفرق بين كل وحده فيهم. نبداو مع لا جوكستابوزيسيون. في هاد لو تيب هذا لي بروبوزيسيون كيكونوا سيباري بار اون فيرغول ولا ان بوين فيرغول ولا دو بوين يعني دوك لي دو فراز كيكونوا مفروقين بواحد علامه الترقيم. Par exemple, Nadir prend son petit déjeuner, Adam prend une douche. كنلاحظوا بان هذه سي اون فراز كومبلكس باش عرفناها حيت عندنا لو فيرب prendre كاين تما جوج المرات يعني جوج ديال لي فيرب كونجوغي. كنلاحظوا ايضا بان هاد لي دو بروبوزيسيون سون يعني انديبوندونت يعني ما وحده ما عندها علاقه مع الاخرى وكنشوفوا بانهم مفروقين بواحد لا فيرغول. نشوفوا لو دوزيام تيب دو فراز كومبلكس اللي هو لا كورديناسيون يعني بعد ما فهمنا لا جوكستابوزيسيون ندوزو لا كورديناسيون. Les propositions sont reliées par une conjonction de coordination mais ou et donc ornicar يعني هادو هما لي conjonctions de coordination الا لقيناهم في شي جمله كنعرفوا بانها c'est une coordination phrase complexe de coordination. ولا نلقاو adverbe de liaison بحال alors puis en effet d'abord toutefois etc. هاد لي دو بروبوزيسيون كيكونوا ايضا انديبوندونت يعني مستقلين وحده ما عندها علاقه مع الاخرى. نشوفوا ليكزامبل قبيله نادير prend son petit déjeuner et Adam prend une douche. كتلاحظوا في الاول فرقناهم بلا فيرغول داكشي علاش سميناها جوكستابوزيسيون ودابا فرقناهم بديك اي جمعناهم بديك اي يعني كورديناسيون. اذا فهمنا بان لا جوكستابوزيسيون هي فاش كنجمعوا جوج ديال لي بروبوزيسيون كيكونوا انديبوندونت يعني مستقله وحده على الاخرى كنجمعوهم بواحد علامه الترقيم. وشفنا بان لا كورديناسيون هي فاش كنجمعوا جوج ديال لي بروبوزيسيون ايضا كيكونوا انديبوندونت اما بكونجونكسيون دو كورديناسيون ولا بادفيرب دو ليزون. دابا عندنا لا سوبورديناسيون. لا سوبورديناسيون هي ان كيكونوا عندنا جوج ديال لي بروبوزيسيون ولكن هنا كيكونوا وحده كتكون ديبوند دو الاخرى يعني كتكون وحده مرتبطه بالاخرى وحده كتكمل الاخرى يعني لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليت اون بروبوزيسيون برينسيبال.
يعني كيكونوا مرتبطين. احنا نشوفوا ليكزامبل. وباش كنربطوا هاد لي دو بروبوزيسيون كنربطوهم بواحد لو مو كيتسمى لو مو سوبوردونون. بحالاش بحال لي برونون غولاتيف اللي هما كي كو كوا دون او، يعني كاين بزاف. ولا بلي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون بحال كو كون لورسكو بويسك دي كو. غنشوفوا ليكزامبل. Ma cousine qui habite Paris vient nous voir la semaine prochaine. يعني c'est une phrase complexe. علاش؟ حيت il contient deux verbes conjugués, donc deux propositions. Les deux propositions ne sont pas indépendantes. يعني وحدة مرتبطة مع الأخرى. La proposition الأولى هي ma cousine habite Paris. يعني هي la phrase principale. و la proposition الثانية vient nous voir la semaine prochaine. يعني هي هذه la phrase subordonnée. J'ai vu une femme qui portait une robe noire. يعني عندنا هنايا جوج ديال لي بروبوزيسيون. الاولى كتسمى لا فراز برينسيبال هي j'ai vu une femme، والثانيه كتسمى فراز سوبوردوني هي la femme portait une robe noire. هنا فاش بغينا نجمعوا هاد لي دو بروبوزيسيون باش يعطيونا سوبورديناسيون درنا j'ai vu une femme qui portait une robe noire. داك كي هو لو برونون غولاتيف، يعني اللي عوض لنا ديك لا فام باش ما تعاودش لا فام جوج مرات عوضناها بداك كي. عندنا هنايا ان اكزرسيس، يعني عندنا دي فراز كومبلكس خصنا مطلوب منا نحددوا واش سوبورديناسيون ولا كورديناسيون ولا جوكستابوزيسيون. je pense donc je suis. يعني كنلاحظوا ان هاد لا فراز هادي كومبلكس. علاش؟ حيت فيها لو فيرب بونسي وعندنا لو فيرب être je suis، وجامعين هاد لي دو بروبوزيسيون بداك دونك. و دونك c'est une conjonction de coordination. يعني غنقولوا coordination. Madame Houda ne croit pas que le Père Noël existe. كنلاحظوا تما كاينه عندنا ديك que donc directement غنقولوا subordination. سعيد est perdu. Elle avait oublié son GPS. كنلاحظوا كاين عندنا جوج ديال لي بروبوزيسيون، كاينين جوج ديال لي فيرب perdu و oublié، جامعينهم بواحد لا فيرغول donc c'est une juxtaposition. هكا غنكونوا سالينا يعني الدرس ديال اليوم. كنتمنى ان الشرح يكون في المستوى ديال التطلعات ديالكم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا يعني لا فراس سامبل ولا فراس كومبلكس. بالتوفيق للجميع، مع السلامه.